ايه اللي جابك هنا؟ لو جاي تتدخل في حياتي فحياتي ملك انا بس، ولو جاي تعمل عليا بطل فانا خلاص يا مستر مصطفى ما بقتش بطلة فيلمك. اشتراك بكام؟ اشتراني؟ هو انت عشان متعود تعرض نفسك للبيع فاكر الناس كلها زيك؟ حلوه البدله دي، حلوه بدله البهوات، ولو لبست الماس حر يا راجل يلي كنت شايف نفسك راجل حر. جبت الفلوس دي منين؟ جبتها منين يا بتاع الاخلاق؟ دفع فيك كام يا نهله عشان اشوف يعني ضحك عليكي ولا البيع مكيته ولا طلعت عبيطه؟ انا مش في المحكمه ومحدش من حقه يقولي كده غير الراجل اللي رباني. انا الراجل اللي رباك يا نهله، ربيتك من وانت عيله صغيره وعلمتك حاجات كتير، ويا ريت العالم نفع. انا الراجل اللي حبيتيه ومش هتعرفي تحبي حد غيره تاني. انا الراجل اللي كسرت باب دنيته وخرجت من غير لائحه ولا دستور، بس خلاص مفيش منه تاني. هتمشي من هنا غصب عنك، في كلام ما ينفعش يتقال، كلام خلص واللي جاي اوردرات بس وما فيهاش دكتره. هتسمعي كلامي وتعملي اللي انا عايزه عشان اللي جاي في التربيه بكسر ايد ورجل. سيب ايدي، انت ازاي تكلمني بالشكل ده؟ انا لو ما مشيتش دلوقتي حالا هكلم البوليس واعمل لك فضيحه. استرانا على حاله الطوارئ. امشي حاله الطوارئ، سامع؟ امشي بقى امشي. ماشي ماشي يا دكتوره، بس خدي بالك اللي جاي كله طوارئ. الدكتور على حاله طوارئ. شريف منصور اللي بعت لك الحاجات دي كلها مش كده؟ بابا انا عايز اسالك سؤال، لو حد عرض عليك عرض ما يترفضش لكن قلبك رفضه تعمل ايه؟ شريف بيه عايز يتجوزك. ايوه بس انا قلت له هفكر. تفكري ايه؟ انا موافق. موافق؟ طبعا، ده عرض ما يترفضش، غنى ومال وشهرة وإيد طايلة، وبعدين ده هيعوضك عن أبوكي لما يموت. هو مش من دور أبوكي برضه؟ لا أبوكي إيه؟ ده من دور جدود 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 جدودك من أيام أحمس الأول والذين معه. بعد الشر عليك، ما تقولش كده يا بابا. وطبعاً الباشا هيتجوزك في السر عشان المدام الأولانية أم العيال ما تعرفش حاجة، وكمان عشان الناس ما تقولش شوفوا الراجل الشايب العايب راح يتجوز عيلة من دور عياله. احنا لسه ما اتكلمناش في اي تفاصيل. لا تفاصيل ايه دي، محتاجة تفاصيل؟ مبروك عليك يا نهلة، بقيتي جارية من جواريه. انت بتقولي يا بابا؟ اللي بقوله اللي انت مش عايزة تسمعيه، اللي بقوله اللي انت مغمضة عينيك عنه ومش عايزة تشوفيه. طبعا ما هي الفلوس والمال حاجة حلوة قوي، بتفتح البيبان المقفولة كمان بتفتح القلوب. مبروك عليك يا نون. عديني يا بنت.